برحب بيكم شبكة عالم مصر الإخبارية مكتبة الزاوية الحمراء ومهرجان صوت المستقبل. معانا النهارده 20 متسابق ومتسابقة بيكتشفوا في مجالات كتير. يا رب بقى اليوم يعجبكم ونعيش ايه اللي هيحصل. أنا أسعد الله النهارده وشكرا لكم جميعا نورتونا. النجمة الثانية معانا كانت لسه حفلة في السيد الصاوي وكانت مكسرة الدنيا والتيكت بتاع الحفلة بدأ يعلى، كل شوية بتعمل حفلة التيكت أعلى، فاحنا بدأنا ما نعرفش نروح الحفلات بتاعتها. مرة وليت 50، مرة 90، فاحنا مش عارفين. النجمة الثانية اللي فازت معانا وكسرت الدنيا وعايزين نركز قوي مع النجمة نجمة شبكة عالم مصر مريم مجدى. هنسمع مريم وبعدين برضه نحاول نفكرها ان هي كانت معانا المرة الثانية. هتفكرها بعد ما تخلص ان هي كانت معانا المرة الثانية في زاوية الحمراء. مريم انا مش هقول لك مجهزة ايه، لكن هسيبك لجمهورك. لا انت حبيبي وربينا سوا والسن الغريب شلع الهوى صرت عنك غريب انساني يا
اغنيه ذكرى ربنا يرحمه. طبعا برضه الاغاني دي احنا عايزين الامهات يراجعوا الاغاني بتاعت التسعينات والاغاني الجميله دي بتاعت بدايه الالفينات علشان ولادنا يتعودوا عليها تاني. ولكن هو ده اللون بتاعها يعني. طبعا الدوره اللي فاتت كان الموضوع صعب جدا، كان 20 متسابق ومتسابقه وكانت لجنه التحكيم في حركه قوي جدا لحد ما طلع مريم وندى، وكان معانا 2 متسابقين تانيين بس ما قدرناش نجاوب معانا النهارده. مريم المره اللي فاتت خدت درع كبير جدا صح؟ المره دي هتاخد شهاده تقدير ليها وشهاده تقدير لمامتها، والمفروض ان هي مش شهاده تقدير لباباها بس باباها صاحبنا، فمش مشكله مش هيزعل مننا. وشكرا